رقية تنام بالجنة وبعدها تخاف، ويم راسك رقية تنام بالجنة تقول له جيك الراس يقعد من نعوفه يموت، ما تتعب ونفس الوقت ما ترتاح. رقية تنام بالجنة وبعدها تخاف، ويم راسك غفت والدنيا كلها صياح. حسين القاع تعبت صدرك انت شلون؟ تقول له حسين القاع تعبت صدرك انت شلون؟ باكر من يجي ما يتعب الفلاح، يجي يلقاها حسين القاع تعبت صدرك انت شلون؟ باكر من يجي ما يتعب الفلاح، يجي يلقاها على الحاضر الدنيا قبور، هم الزرع عندهم مو خضار ارواح. شو مسوين بيك، شو مسوين بيك من السحق مولاي؟